عملت سلطة إقليم البتراء التنموي السياحي على تطوير مشروع الإنذار المبكر لخطر الفيضان، والذي سيساعدها على التنبؤ بالسيول قبل وقوعها. ويعد هذا النظام الأول من نوعه في المملكة، ويسعى لحماية المدينة وإرثها التاريخي من تداعيات فصل الشتاء. بهدف حماية التجمعات السكانية والموقع الأثري في البتراء من أخطار السيول وتداعيات فصل الشتاء، طورت سلطة إقليم البتراء التنموي السياحي نظام الإنذار المبكر لخطر الفيضان. الأنباط قبل 2000 سنة كان عندهم نظام هندسي متكامل، من خلاله كان تم الاستفادة من مياه الأمطار والري، وفي نفس الوقت المحافظة على المنطقة من الانهيارات. وهذا النظام بسبب الهزات الأرضية اللي اجت على المنطقة بال2000 سنة الأخيرة اتهدم، وبالتالي في كثير خطورة على الموقع الأثري وعلى المواطنين بما يخص الفيضانات. سلطة إقليم البتراء تتعامل مع ذلك الخطر بطرق عدة، وجزء من عملية السيطرة على الفيضانات هو وجود نظام الإنذار المبكر، اللي هو يمكن يكون الإنذار المبكر الوحيد في المنطقة، ويتم العمل عليه من مهندسين مختصين وتحديثه بشكل مستمر. النظام يحتوي على عدة محطات تتنبأ وتحذر من السيول قبل وقوعها، لتتيح الفرصة للسكان والجهات المعنية لأخذ الحيطة والتعامل مع الموقف. قمنا بدراسة هذا النظام وتحديثه خلال العام 2020. قمنا بإضافة بعض المحطة الجديدة اللي هي موجودة في مركز زوار، وقمنا بتحديث البرمجيات التي يعمل عليها هذا النظام. وهذا النظام الآن يشتغل بكامل طاقته. يوجد هناك محطتين لإصدار الإنذار الصوتي. هذا النظام الآن يقدم معلومات مطرية كاملة بشكل يومي وعلى مدار الساعة، وبرضه كمان يعطي ملخصات للأمطار خلال الشهر أو أكثر من ذلك. ورافق تحديث النظام تطوير البنية التحتية في الأودية الرئيسية التي تعبر منها السيول. يعد هذا النظام الأول من نوعه في الأردن والثاني على مستوى الشرق الأوسط، ويسعى لحماية المدينة وإرثها الحضري من أخطار السيول. من البتراء، زياد طويسي، التلفزيون الأردني.